عارفين مين هي القديسة فوتيني وإزاي قابلت المسيح؟ اتولدت السامرية قبل المسيح ب4 سنين، وكان اسمها فوتيني، وكانت عايشة مع أسرة مش مستقرة وظروفهم كانت صعبة. ولما كبرت فوتيني اتجوزت 5 مرات، وفي كل مرة جوازتها كانت بتنتهي يا إما بطلاق أو جوزها يموت. ومن ال5 جوازات خلفت ولدين، واحد كان اسمه يوسف والتاني كان اسمه فيكتور. وبسبب جوازاتها ال5 بقت الناس تتكلم عليها وبقت منبوذة، خصوصاً لما راحت عاشت مع راجل من غير جواز. وفي يوم خرجت فونتيني عشان تملى مية من بير كان اسمه بير يعقوب، وكانت بتخرج في وقت يكون الناس فيه قاعدين في بيوتهم، وده بسبب الانتقادات اللي كانت بتسمعها. وفي يوم خرج السيد المسيح من الناصرة وكان رايح على الجليل، وهو وماشي بين الناصرة والجليل عدى على بلد اسمها السامرة، وفي منطقة اسمها سخار كان موجود بير يعقوب. وساعتها كان السامريين واليهود مقاطعين بعض ومفيش سامري بيتعامل مع يهودي. وقعد السيد المسيح على البير، وساعتها جات السامرية عشان تملى مية من البير، وقرب منها المسيح وقال: أنا عطشان، اديني مية أشرب. فاستغربت السامرية جدا وقالت له: انت ازاي تطلب مني مية عشان تشرب وانت يهودي وانا سامرية وما ينفعش تكلمني؟ لو تعرفي مين أنا كنتي انتي اللي طلبتي مني المية. وعشان المسيح هو الله كان عارف كل حاجة عنها، وقال لها: روحي هاتي جوزك وتعالي. بس انا مش متجوزة. فعلا انتي ما كدبتيش، عشان انتي كنتي متجوزة 5 مرات، واللي عايشة معاه دلوقتي مش جوزك. فاستغربت السامرية جدا وقالت: انت شكلك نبي، وانا عارفة ان في مسيح منتظرين انه يجي وعارف كل حاجة عننا. فعلا أنا هو اللي بيتكلم معاكي. فهمت السامرية وجريت على المدينة وابتدت تبشر الناس بمجيء المسيح وإنها شافته بنفسها. ومن اللحظة دي حياتها اتغيرت تماماً، وبقت واحدة من أهم القديسات في المسيحية. والقديسة فوتيني نالت إكليل الشهادة هي وأولادها يوسف وفيكتور بعد ما راحت روما واستشهدت هناك على إيد الإمبراطور نيرون. بركة شفاعة القديسة فوتيني تكون معانا جميعاً ومع كل اللي هيقول آمين.